Je force, je force, c'est pas bien هاد الحاجه, c'est faux, ça c'est faux. Parce que علاش كي تفورسي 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 تفورسي, كل بنادم عنده طاقة استيعاب معينه. الا كلاطيتي حاجة ما تلمك، الا كلاطيتي انتهت رحلتنا، فهمتوني؟ وانا ديت الضرابي بزاف في الدنيا، ديت récemment ديت ضربه عالمية عالميه. اني نقول لكم وانا ما je suis pas le genre اللي نجي نحكي لكم هذوك الضرابي pour faire propagande ولا voilà وكتبوا على احكوا فيني كما يقولوا اللبنانيين، احكوا فيني. انا ما نحبش يحكوا فيني، ما نكذبش عليكم، لا تهموني. Sinon الضربة شغل choc، شغل نعطي للناس espoir باللي لا يجوهم ضرابي كبار هكا ومازالك تعيش، مازالك تتنفس، مازالك tu respires. C'est ça, parce que الناس à la fin de compte يهمها كيفاش تجاوزت باش تدي منك ال courage. بالك هي راهي واقفة في نفس المفترق الطرق اللي راك واقف فيه نتايا، تدي منك ال courage باش تكمل. بصح باش تزيد تحكي لها المشكل تاعك، والله غير الناس عندها مشاكل لا تعد ولا تحصى. الناس مساكن همومها فوق ما تتخيلوها، والله غير فوق ما تتخيلوها البنات. ولا غير كي نسمع من داك اللي ندوز في تيك توك هكا، كنت نسمع وحده كانوا يعيطوا لها هكا par téléphone. هذا كنت تسمعوا حكاية الناس، تسمعوا حكاية الناس تتشوكاو، والله غير تتشوكاو. انا من داك يبعثوا لي هكا خواتاتي هكا معايا، يبعثوا لي حكايتهم، يا حسران وحد ربي، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. C'est pour ça شغل جيت اليوم هكا في les stories باش نموتيفيكم هاد الحكاية كاع، باش نقول لكم يلا يلا، هي حياة وحده والموت كاينه وتكون. وعلاش كي تكوني فيها صعيبة تقولي وعلاش نكذبوا على تزيدي يا ودي وكانت تسمعي ما درت والو ما زدتش كاع عليها، والله ما زدت عليها، والله ما زدت عليها. راني رايحة للهيه ما فهمتش وين راني، هاكي تلفتي لي قربت دخلت في السيد، عجبك الحال؟ شحال نحبك يا العمر يا الكبده يا الزين. المهم هذه هي وهذا هو، قلت لكم هيا الصباح كي جيت خارجه، على بالكم بلي انا نفيلمي les stories صباح كي نجي خارجه هكا من الدار وشنو ما عنديش الوقت باش نحطهم هكا énergie positive، نحمسكم ونحمس روحي معاكم، ندير لروحي ال moral وندير لكم ال moral. خرجت لقيت روحي عند ال vulcanisateur، الدنيا مقلبه. انا تاع السوق غير ربي والزمان، انا ما درت ماينا تبان لي دوك شوية هكا راح نكوبي ال live باش ندير localisation خاوتي، parce que انا بلا localisation نتبحر من الاخر. اختي شحال نحبك يا العمر يا الكبده، روحي روحي الله يعطيك ويمنيك يا العزيزة، راني في الطريق ندعي لك. لا شوفوا اي واحد يتمنى الخير للانسان ماشي شرط ليا، parce que ولات à nos jours une qualité تاع انسان يتمنى الخير للانسان، الله يعطيه ويمنيه من واسع ويرزقه من ابواب ربي ومن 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 من كنوزه التي لا تنتهي ان شاء الله يا ربي. قولوا امين، قولوا امين. ربي يرزقكم الخير ان شاء الله، خير الدنيا ونعيم الاخرة واياكم يا ربي. ها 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 ضحكت اذا قلت مانيش نشوف، ما نقدرش نشوف هكذا. وين راه شعري هذا؟ وين راه؟ مانيش نشوف فيه انا. اندبي تزيدوا تقولوا لي والو خلاص. شتوني ديفيت على الاخر. عجبكم الحال دوكا؟ ادعي ننجح في ال B. ايه صحاب ال BEM ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ال BEM وقيله dimanche peut-être يافونسيو شوية. Bon courage كيما امورتي، دعي لي الزوج الصالح، روحي الله يرزقك بسيد الرجال اللي يسددك ويفششك ويهنيك وهدر يحضر ان شاء الله ويحبك ويعزك ويديرك في عينيه. مدى الحياه، parce que كاين اللي يديروهم période برك ومن بعد خلاص. ان شاء الله à vie. ساره درك فتي عليا، قولي والله راني متحمسه. قالت لي دوك جستي عليا ساره ما تحمسيش، يخ تبهدايا. لا كنت تشوفوا واش راني دايره. سمحوا لي تاع localisation، اعتذر راح نكوبي ال live خاوتي parce que بلا localisation انا نتبحر، راني في l'autoroute. خلوني مازالني مخده. ماشي ما نعرفش نهضر واش غير الخير. واش كاين معنا؟ انا حابة نضارب. اوه jamais شفتوني نتوما نضارب ولا شفتوني مقلقة؟ يا ربي الله لا يشوفكم نولي monstre، parce que c'est rare وين نتقلق. قلت لكم على نستحمل بصح الا.